العمري يدعو الى تدريس الفيزياء المسلمه. انا ملي دويت المسالة دويت عليها، ماشي واحد monsieur bricolage اللي قال هذا السيد هذا، ماشي ديك الطريقة الغبية في التعاليق اللي بنادم بدا كيقول لك اذا غنبداو نقولوا في ال maths مستقيمان متوازيان لا يلتقيان ان شاء الله، واذا التقيا فلا حول ولا قوه. غبية انني نجاوب بالطريقة هذه. هذا النقاش هذا بهذه الطريقة هذه نقاش غير راقي، ديال حرية العلاقات الرضائيه وحريه الاجهاض وجسدي حريتي الى اخره. كتقولي الجسد ديالي ملك ديالي، دير فيه اللي بغيت. ملك ديالك باش؟ البنت عندها مثلا 17 عام ونص وجا واحد الشاب وتقدم لها وبغى يتزوج بها، لا. مازال صغيره. هذا اغتصاب للقاصرات. ما يمكنش نقبل ان واحد يقول لك راجل يتزوج مع راجل ويقول لك في الحقيقة في اطار الحريه. انت راك كتدمر ليا الجنس البشري. بغيت تقادي معاه بحال هكا ودايره ديك ها وكان ديك strong independent woman. المراة كتولي هي كتعترف ضمنيا بلا ما تشعر انها راه اقل من الراجل.